ده؟ هو بس بيعيط بيضحك. انا مش قادر. ايه ده؟ هو انا اللي عمري ما بضحك كده. بس انت كويس يا حبيبي. كويس. انا بضحك عشان هو بيضحك. يا اسطى ضحكته. اصل انا كان جايلي قال لك فتره اصل انا يا مش محدش بيحكي لي على حاجه، فانا بيحكي انت تسمعكم، فانا افتكرتها حكي لي على حاجه من امتى. بس صلاح. ايه ده؟